بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة جايب لكم علاج فعال للقضاء على الكحة تماما من أول وهلة ومن أول ليلة. وعارفين إن الكحة بتطول وغالبا ما بتنفع مع المضادات الحيوية، ممكن بتستغرق وقت لما تقضي عليها. وفي ناس ما بتعرفش تنام من الكحة بسبب الكحة طول الليل، ومن شدة الكحة ممكن يجيلهم صداع. لكن العلاج ده بفضل الله مجرب، والواحد غالبا ما بينزل وصفات إلا إذا كان جربها على نفسه أو أهل بيته. العلاج سهل وميسور. بنجيب زيت زيتون أصلي، وبنعرف زيت الزيتون إن الأصلي غالبا بتكون نسبة الحموضة أقل من 1%. بيبقى مكتوب على العبوة نسبة الحموضة أقل من 1%. بنجيب فنجان زيت زيتون ونسخنه على النار، وبعد ما نسخنه على النار بننزله، نحط عليه معلقة فازلين. الفازلين ده بيجي من الصيدلية ومعروف ومشهور. وبنحط عليه معلقة فيكس. الفيكس ده يعني موجود في الصيدليات ليه أكتر من حوالي من 100 سنة. ليه ريحة زي ريحة النعناع، غالبا ما يستخدم في علاج أو لإزالة الاحتقان. فبعد ما نسخن فنجان زيت الزيتون على النار بننزله، نحط معلقة فازلين، نحط معلقة فيكس. الفيكس من الصيدلية والمرهم من الصيدلية. ونجيب من عند العطار كمون مطحون، نحط معلقة كمون مطحون. ومن عند العطار بنجيب معلقة قرنفل مطحون، ونحط معلقة ملح، يعني بتكون بأقدار متساوية. ونسيبه لما يبرد تماما، بنلاقيه يتجانس مع بعضه، بيبقى عامل زي المرهم، وبنحطه في التلاجة وبنخرجه عند الاستخدام فقط. وبعد ما نعمل التركيبة السهلة البسيطة دي، بندهن باطن القدم من تحت. بندهن باطن القدم من تحت، يعني أسفل الرجل قبل النوم مباشرة ندهنها وندلكها كويس. وبعد ما ندهن باطن القدم نلبس شراب، نلبس عليه الشراب وننام. بفضل الله بفضل الله بفضل الله ما يجي عليك الصباح إلا وتكون تماثلت، وربنا سبحانه وتعالى عافاك وشفاك تماما من الكحة. عملت أنا التركيبة ديت بعد ما استدليت عليها من النت، وعطيتها لناس كتيرة جدا، وربنا سبحانه وتعالى جعلنا سبب في الشفاء. فالعلاج سهل وبسيط. زيت زيتون بنحط عليه معلقة فازلين، نحط عليه معلقة فيكس، بنحط عليه معلقة كمون مطحون، نحط عليه معلقة قرنفل مطحون، بنحط عليه ملح، معلقة ملح. وكل ده بعد ما نسخن زيت الزيتون ونسيبه يبرد حتى يتجانس تماما، والحمد لله رب العالمين.